Bonjour, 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 bonjour. سب قمت على الصباح، لعبوا لي على التحطيم بك الفيديو. السب السب باش نعمل يا ربي؟ السب نتخبى زعما يا يا باكستان لعبوا لي على التحطيم. السب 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 تنكت. شباب، حبيت نقول لكم نعتذر على البارح، على واحد سبيت له امه، خاطر امي زاد انا جبتت برشا مرات، فهمتوني؟ وحاجه ما تجيش هي اصلا، فهمتوا؟ الصبر حدود. وش باش نقول لكم، سامحوني على سب الام للرابورات وللعباد، فهمتوني؟ مع السبان ما تسامحونيش وكهو. وراني انا عمري ما حبيت ندخل لا ام لا ابو لا عائلة لا حتى شيء، فهمتوا؟ ما العباد تلز وفهمتوا كنت تسمعوا انتم اصلا، يعني العباد جبتتني من الاول ولاو يحكيوا على دارنا، حتى حد ما يعرف دارنا، فهمتوني؟ juste هكاك شوية حاجات لعننا في هذا الكل. نطلب السماح من اي واحد سبيت له امه، وما نطلبش السماح اللي انا سبيته.